ردتك تعرف المشكلة. المشكلة لقالك ذكر بالجاية وبالرايحة، وش ما عبر بي الوقت جنك عفتني البارحة. تانيتك بحيرة وحزن، اب مختلف ويا الابل، لا بي يظل مزاعله ولا بي يروح يصالح. غمضت عيني وصورتك تنشاف كلش واضحة، وغيرك اجا بعز الظهر يتمنى نام فيا. رايدني ويحب من صدق بس انا ما ادري بيه. قالوا لي محبوبك جرح، قلت لهم انا الجارحة. قالوا لي محبوبك غلط، قلت لهم الله يسامحه. ولما عفتني بلا ولف ضميت جفي لازمك، ما ردت جفي صافحة. اتمنى اصحى من العشق واقعد ولم المحترق لمة غراض الفاتحة.